كان يا مكان في ملك زمان اسمه كوك. كان عنده بنت جميلة وقصر كبير في وسط جنينة خضرة فيها نبع صافي لأحلى مية في البلد. والخوف عليه منع أهل البلد من القرب منه، فبنى عليها سور وباب وقفله بمفتاح، وكل ما يعطش يبعت بنته الجميلة تنام لحد ما يشبع وترجع تقفله تاني. وفي يوم قرر الملك أن يعمل حفلة كبير، هدر ملوك أمراء كتير، وراحت الأميرة تملى مية من النبع. لكن لسوء حظها وقعت فيها، شافها حبيبها وحاول ينقذها، لكن المية فاضت وفاضت لما غرق القصر وكل اللي فيه. ومكان القصر النهاردة في بحيرة جميلة في آيرلند اسمها على اسم الملك كورك. الغريب في الحكاية إن الملك وضيوفه مغروش، لكن أنا شو في حفلة مش بتخلص، ولو مريت على البحيرة ممكن تسمع ميوزيكا وتشوفهم بيرقصوا على أنغامها.